ها ابو صويلح شني؟ هنا يا ابو مهدي. انت جاي تغسل؟ عجيب يا اخي، انت ايش قد خير. يا بعد روحي. والله العظيم خطيه. يروح لك فدوى اللي ببالي. كان يرمي زراقي وحور، فجاء من هنا نغسل، هنا مكان يغسل فيه، واحنا قاعدين مشغلين دراجة ما عسل لك. شنو هاي؟ البربوشات. صلوات صلوات. عيوني. صلوات. شوف ما شاء الله، شوف بعد ما صابغ مهدي بعد، بس ركز لي. أيوه. بعد ما صابغ، شوف. استفتاح خير هاي. نثيه والذكر. تو طابات بداية. اي والله. اليوم ايش قد تاريخ؟ اليوم 8 8/9 2025. اي تو الطيرة جاي تبين، يعني بعد ما وهذا صابغ. طبعاً. هذا. الفضل كله للفينكس. الفينكس مو كل واحد ابو مهدي. يدبرها بيه. هيجي رميتين. مو كل واحد. تعال لي، وين تجي لي؟ تعال على رويس، شوف مالت ابو مهدي. رويس خلهم تتشاي. ها. ابو مهدي. آه. هذا شنو اريدك؟ اريدك تسولف لنا شلون جيت جبتني هنا تريد نغسل. اها. لا تقطع، خليني. يلا ابو مهدي تفضل. طبعا فانا اي. بعد المداهمه. اي. شو سويت بعد؟ لازم نوقفين نغسل. والله صدق. شو تسوي بعد؟ اي والله جينا نغسل. اربع زراقي هنا، وين بالصندوق؟ ها ما شاء الله، والله متروس الصندوق، ايه. جوا. نعم. جينا نغسل هنا، فهذا هاي الطشاش وهاي المكان. اي. هذا مكاني. ها. مكاني الاحب. تحبه. اي. وهاي شنو؟ احبه. وي ورويس شنو اليوم؟ رويس لعب لعبة جولة اليوم رويس. احنا يوميا ابو مهدي، يوميا جبنا هنا نغسل. اي هذا. والله. اجن حطن، وين حطن؟ وين؟ حطن يمي. اي. يا وس الرجل هن. يا ابو صويلح. يا بعد روحي. ابو صويلح بعد صلوات ما يثني. وين كان؟ يا بعد روحي. تحياتنا خير ان شاء الله. جميعا. وتحياتنا للصياد. ابو مهدي. حبيب القلب. اعيوني.